الله ما شاء الله، بارك الله. هذا محمد صادق. حدائق وأعنابا. الله ما شاء الله، سبحانك يا رب، ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. بالله التكبير، بالله التكبير. الشيخ المقري محمد صادق حفظه الله، ما شاء الله. الله أكبر. الله يجعلك ظفرا للإسلام والمسلمين، ما شاء الله، تبارك الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. الله ما شاء الله، بارك الله في حسن صوتك يا شيخ، ما شاء الله. اقرأوا القرآن. يوم يقوم الله، يوم يقوم الله ما شاء الله، سبحانك يا رب. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له بالله التكبير، بالله التكبير. ما شاء الله، ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. حياك الله، أحسنت وأجملت يا شيخ، ما شاء الله، جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله.
سبح اسم ربك الأعلى الله أكبر. الذي خلق فسوى الله ما شاء الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الله ما شاء الله. سبحان الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا إلا ما شاء الله. بالله التكبير، بالله التكبير. الشيخ المقري محمد صادق حفظه الله، ما شاء الله، بارك الله، تفضل الله، أكرمك الله، حياك الله، جزاك الله، سبحان الله يا شيخ، ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. الله سبحانك يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. الله ما شاء الله، ما شاء الله. هذا كلام ربي، هذا كلام ربي، ما شاء الله، حياك الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الله ما شاء الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا بالله التكبير، بالله التكبير، ما شاء الله، ما شاء الله. الشيخ محمد صادق حفظه الله، ما شاء الله، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هذا كلام ربي سبحانك. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. الله ما شاء الله، سبحانك يا رب. فذكر إن نفعت الذكرى
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. بالله التكبير، بالله التكبير. ما شاء الله ما شاء الله، جميل جدا ما شاء الله. الله أكبر. قد أفلح من تزكى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله ما شاء الله، الحمد لله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. الله الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الله ما شاء الله. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بالله التكبير، بالله التكبير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الشيخ المقري محمد صادق حفظه الله. ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما شاء الله. بارك الله في حسن صوتك، جميل جدا ما شاء الله. الله يجعلك ظفرا للإسلام والمسلمين. माशाअल्लाह। कारी फुज़ैल साहब ने दिल दिखाया और 500 के 2 नोट हजरत की खिदमत में भेज दिए। अल्लाह कबूल फरमाए। वाह भाई माशाअल्लाह, जिंदाबाद। अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शेख माशाअल्लाह बहुत غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह।